السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنرحب بكم من جديد على قناتي عالم ليلى. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا طاجين ديال البقري بالمشماش والبرقوق، كيجي زوين بزاف ولذيذ. غنوجدوا بطريقه مبسطه وناجح 100%. خليكم معايا من اول فيديو حتى لاخر الفيديو باش تعرفوا على مقادير وطريقه تحضير الوصفه ديال اليوم وفرجه ممتعه. بالنسبه لمقادير الطاجين ديالنا، عندي هنا كميه ديال اللحم ديال البقري. بالنسبه للكميه نتوما كتحكموا فيها، كديروا القياس اللي بغيتو على حسب الاشخاص اللي غادي يتناولوا الوجبه. بالنسبه للعطريه، عندي هنا معلقه صغيره ونص ديال سكينجبير، معلقه صغيره مع مراش ديال البزار، 3 ضروس ديال الثومه محكوكين، عويد ديال القرفه، نص معلقه صغيره ديال السمن، الملح حسب الذوق، راس معلقه صغيره ديال عقله وبسيبيسه، ضمه ديال الزعفران، ومعلقه صغيره ديال الخرقوم. غادي نحتاجو ايضا كاس صغير فيه مزيج بين الزيت النباتيه وزيت الزيتون، وغادي نحتاجو ايضا البصله مشلوضه والقزبور. نبداو على بركه الله في تحضير الطاجين ديالنا. بسم الله، نبداو على بركه الله في تحضير الطاجين ديالنا. اول حاجه غادي نحطو الزيت في الطاجين كما كتشوفوا معايا. معلقه كبيره ديال القزبور ومعدنوس، غادي نحطو الثومه، عويد ديال القرفه، البزار، السمن، سكينجبير، قرقله وبسيبيسه، والملحه والخرقوم. نحطو العطريه كامله في الطاجين، وواحد ضمه البنه ديال الزعفران غادي نديروها حتى هي، كتزيد واحد المذاق زوين للحم. نحطها بهذه الطريقه هذه صافي. غادي نحاولوا نقلبوا في هذا اللحم، غادي نحطوه يطيب حتى يتقلى لنا اللحم ويشرب هاد العطريه. بالنسبه للبصله ما غادي نديرها حتى يشرب اللحم العطريه باش ما تحرقش. بالنسبه للمشماش والبرقوق، باش نعسلوهم اول حاجه كتغسلوهم مزيان. انا غسلتهم مزيان ورطبتهم شويه في الماء وعاودت شللتهم وخويت عليهم شويه ديال الماء. دابا غادي نحط بالنسبه للمشماش، غادي نزيد عليه معلقه كبيره ديال ما زهر كما كتشوفوا معايا، وايضا 2 معالق كبار ديال سكر سنيده. هذا بالنسبه للمشماش. بالنسبه للبرقوق حتى هو كما قلت لكم كنغسلوه مزيان وكنزيدوا عليه الماء. دابا غادي نزيد عليه معلقه صغيره ديال القرفه، و2 معالق كبار ديال السنيده. دابا غادي نحطهم فوق البوطه حتى يطيبوا ويتعسلوا، ونتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا الوصفه ديالنا. الطاجين ديالنا ها هو بدا تيطيب وتقلى وشرب لنا داك العطريه مزيان. دابا غادي نزيد عليه البصله بحال كما كتشوفوا معايا من الفوق، وغادي نروي نص كاس ديال الماء صافي. دابا غادي نسدو عليه وغتخليوه على عافيه مهيله يطيب على راحته حتى يطيب، ونتلاقاو ان شاء الله. متتبعين ديالي، الطاجين ديالنا ها هو موجود، خليته طاب على راحته وزينته بالبرقوق والمشماش اللي عسلت معكم. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الوصفه ديال اليوم، وإلا عجبكم لا فيديو ديال الطاجين بالبرقوق والمشماش ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الزر الاحمر للاشتراك باش يوصلكم كل جديد. خليتكم على خير وبالصحه والراحه، الى اللقاء.